السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طلاب في أكاديمية القادة الدولية، طلاب الصف الخامس، أهلا وسهلا بكم. توصلنا اليوم لحل ورقة عمل 4 والتي تتحدث عن الظواهر الصوتية. سوف نبدأ بالأسئلة ثم أرفق لكم الإجابة فيما بعد. السؤال الأول يقول: أكمل الفراغ في العبارات الآتية. 1. تكرار الصوت نفسه بعد زوال الصوت الأصلي نتيجة انعكاسه عن حاجز كبير وبعيد هو فراغ. هذا التعريف لشيء ذكرناه في الكتاب. 2. من شروط حدوث الصدى أريد منك شرطين. 3. العوامل التي تعتمد عليها ظاهرة امتصاص الصوت هي عاملين أذكرهما. أما الآن مع السؤال الثاني. ألف، صنف المواد الآتية إلى مواد تمتص الصوت الساقط عليها ومواد تعكس معظم الصوت الساقط عليها. يوجد لدينا الزجاج والخشب، السيراميك، الكرتون، اللباد، الخيش، الفلين، البلاستيك المصقول والإسفنج. أريد منكم أن تصنفوها وفق الجدول المرفق إلى مواد تمتص الصوت الساقط عليها ومواد تعكس معظم الصوت الساقط عليها. أما الفرع ب، علل. يراعى عند تصميم صالات الأفراح والقاعات الكبيرة أن تغطى جدرانها من الداخل بمواد مثل الفلين أو اللباد أو الخيش. لماذا؟ أما الآن توصلنا إلى السؤال الثالث من ورقة العمل، والذي يتكون من فرعين. الفرع ألف: أذكر كائنات حية تستخدم ظاهرة انعكاس الصوت في تحديد موقع فريستها. بدي كائنين فقط. أما الفرع ب: وضح كيف يتم حساب أعماق المحيطات. هون المطلوب منكم تشرحوا لي كيف إنه بحسب أعماق المحيطات. تمام، يعطيكم العافية. مع أمنياتي الجميع بالتوفيق. بتمنى ترفقوا لي حل ورقة العمل. مع السلامة.